تجربتي في العامية هي تجربة مختلفة نوعا ما. أنا حاولت أن نكتب قصائد بالعامية ولكنها قصائد نثرية. سأقرأ بعضا من هذه التجربة. ما توحشتكش أنا في الليل شفت يدي تبكي وسمعت شفايفي تغني في غناية ما نعرفهاش وصوابعي تتمنى في أمنية مجروحة. ما توحشتكش أنا ريت بدني واقف قدام شجرة خضراء الشمس تحرق فيه والمطر مانحة واللون فكرة سايحة. ما توحشتكش أما حسيت قلبي يرف والزغب يتطاير في ثنية ما مشيتهاش. ما توحشتكش أما خطوتي سرقتني وحطتني قدام باب ممكن يكون بابك. سمعت ذوعي تتكلم وهزتني ريحة كما ريحة الكليل في غابة ما نتفكرش زرتها ولا حلت بيها. ما توحشتكش أما كل شيء فيا فيك وكل شيء يحكي عليك وكل شيء يحلم بيك وكل شيء هارب ليك. ما توحشتكش. كان بحر وكانت نجمة. كان بحر وكانت نجمة. هو يقول لها يا للا كي نبرد انت تفيني وهي تقول له حضنك واسع كي نتعب فيه تخبيني. كان بحر وهي النجمة تسكن في سماها كالحلمة وهو غريب يعدي يا مايت ويستنى ويتمنى لله تتميل تهبط له شعرها بالدرجة يتحل الضوء على صدره ويذوب وتحلال الفرجة. كان يعدي نهار وحزين وايام العاشق بسنين وفي لحظة تتفتح حلمة وتخرج لللاتو من الظلمة. حسبها عشقته المهبول حسبها عشقته المهبول وهي تطل على مرايتها تقرب في شعرها وتقول غلبت الجمرة في دورتها. أول مرة نحس مرايتي تكرهني. أول مرة نحس مرايتي تكرهني. لا غمضت عينيها ولا كلامها ردحني. أول مرة نحسها بخزراتها تذبحني. كي تشوفني تتعثر وكي نشوفها تحن خطوتي ونتوتر. أول مرة نشوفها غبانة وربيحة متعكر. نسأل رمادة عيونها تهز راسها وتتنكر. هي تشوفني ذبلانة ساكن في عظمي الحب ومضيعة ميزانة. لا عارفة متكدرة بالعشق ولا عارفة متهنية وفرحانة. يا واد يا واد يا متعدي يا واد يا هالدار يا متحدي خلي جناحي يعدي هالحب طاير بيا نبت زهب الريش فوق يديا خلى الذراع الشراع. يا واد يا بياع للموت انا نتمنى طول سكات مرايتي وميعادنا ميعادنا يستنى. نختم هذا الجزء من القراءة بس آخذ العامية حتى ترتاح حياة يعقوبي من عامية. نحبك حب الماء للزرع
أحوال ويشوف روحه فيه، وحب الضوء للكثبان كيف تبان. نحبك حب البحر للحوت، في كل لمعة ضي يعرف إنه حي. وحب السكات للصوت، وحب الحياة للموت ترتاح بين يديه. نحبك حب البحر للعابرين، من كثر ما حضنهم ماتوا. وانا زرعتك فيا وضعت بين الليل وحكاياته. شجرة عنب لا طايلة نعصر دمعها ونشرب، ولا طايلة بغصانها نكتب. حب الفقير الأرض ما يملكها، بايت في حضنها ومشغول يحرق ويزرع ويحصد سبولها، ومن فراقها مستوحش ومرعوب.